بغيت لكم تستر اللي ما بلا ما يخسر. وليداتي اللي كيتسناوني تنلوح الفيديو كيجيو عندي ويقولوا لي حنا كنتسناو. اللي قال لي كنتسنى الله يجعل ربي يتسناه قدام باب الجنه. هاي الحق يحل لي الباب ديال الجنه. واللي بغى هاد الدعاء يتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر. عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ اموركم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ كنموت عليكم وكنبغيكم وكنتسطى عليكم. المهم كما اي فيديو، نهار جديد وفيديو جديد وعشبه جديده، وكنطلب لكم يا ربي يعطيكم تيغنيكم. المهم ما صورتش لكم في الطريق، انا توصلت الدويره ديال امي زهره، هذا بديت لكم ال vlog. المهم نتمناكم تكونوا على خير وبخير، وكنتمناكم الله يجازيكم بخير. كنتمناو منكم مازال اللايكات والكومونتيرات وال partage، الله يعطيكم الخير. علاش؟ باش نتوما تستافدوا وناس اخرين يستافدوا، نديو رحمه الوالدين. الله يسهل عليكم والله يفرحكم. والله اخوتي ربي شاهد عليا، كنت كنصور لكم الناس اللي كيجيو عند امي زهره، راه ما شاء الله. راه واحد السيدة مسكينه دايرة عملية على القلب وجات عند امي زهره كيضروها رجيلاتها، تصور دارت لها امي زهره البركه. المرا ناضت ويتكى على امي زهره عنقتها، قالت لي دابا جيت شي 4 سنين عمرني ما جلست ولا بوحدي، ديما كنشد من شي واحد وربي شاهد عليا. وراه لا سمعت الفيديو تكتب في ال commentaire تقول لي اختي نعيمه راكي كتكذبي، عاتي وتعنق في امي زهره وتبوس فيها وتعنق فيها. قالت لي امي زهره البركة ديالك الحمد لله. قلنا لها راه ربي اللي كيشافي، امي زهره على سباب، كل من جا ودار البركة الله يشافيه ويعافيه. انتم نفس السطيح ديال امي زهره، انتم سطيح الجليسه ديال امي زهره على مزيناتها. المهم بقاو معايا، دوز لكم امي زهره العشبه اللي عطاتها لكم، بصحتكم وراحتكم. لا سلام على طعام. هاي لا سلام لا طعام، مرحبا بهم. الدوازره ديال العروبية. غديوه ديال العروبية ديال ميمتهم زهره الشيخ. وسلمي على وليداتك ديال اليوتيوب. السلام عليكم وليداتي بنياتي العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتوني، راني مده ما هضرت معاكم بي يا اليوم مهمتكم شاركت معاكم هاد الغديه. وجا غتجيب لكم الخيورات. راني عاش ويبانيه وطيبت على قدي انا وميمتكم ناعمة. انتم الغديوه من هكا ونطيب من هكا. قلت لها تعالي نديرو الغدا ديال موالين بكري. وهذاك الكويس اش فيه؟ هذا فيه شوية الكمون ضراني المعدة. قولي لي ضراتو المعدة الكمون والماء بحال هكا. ها انتوا المسخون بغاو يديروه سخون بغاو يديروه بارد. واش انا البارح شافتني على الكمون. وشك حاطه الصندوقه؟ حاطه الصندوقه باغا نتغدى نعتق راسي شوية نعالج راسي، وباغا نعطي لبنياتي اللي باغا يولدوا واحد الوصفة فاعله تافهة. عندك تجربيها فيا تاني. ايوا نجربها فيك، ما نطيبوها ونشربوها قدامك. حنا اللي عطينا اليوم كنشربوها معاهم. حنا الوصفة اللي عطيناها لبنياتي ووليداتي كنشربوها قدامكم، ما نعطيكمش وصفه اللي غنهزوها من شي حاجة اللي ما شايفينهاش وما نطيبنهاش ما نشاركوهاش مع وليداتنا. واش غنقولوا لهم دابا؟ ودابا نقولوا لهم بقاو معنا تنتغداو وسمحوا لينا انا وميمتكم نعيمه، راه انا وميمتكم نعيمه في السطح. اش الطاطا كل طاطا قد الفرده. نعيمه اللي مقرده الخضرة. هذا الغدا ديال الشارفين. هذا الغدا ديال الشارفين. يلا بقاو معنا الخوت واللي توحم تسمح لينا. واش هذاك الشيء في الشواري؟ فويلات للدراري. يلا قولي بسم الله وتوكلت على الله. توكلت على الله. واش رايحين الناس عاد بركي كطيبي؟ راني مزروبه باغا نطيبها باش نشربها. جاتني زوينة انا نشربها دارني داري، جاب لي يلا باش نسرحو. واللي ما هذيك كف مريم. وليداتي هذه راه كف مريم، هذه بحال التسكره، هذه طايب وتشرب وانا غنطيبها. واللي مطيب وتشرب وتغسل وتكرم وتدق وتكال مع العسل. اللي بغاها يدير ليها بحال هكا. واللي عنده السكر، اللي عندها السكر وبغات زعما تحمل وتولد ما تدير ليها طيبها بحال هكا وتشربها. والناس اللي ما فيهمش السكر يغسلوها ويكرموها ويدقوها يشطوها ويديروا معاها العسل امي زهره وياكلوه من الصباح الصباح. شوفي راه فيها الزريعه قاصحة. ها انتم انا مقربة لكم العشبه. ها انتم. ها انت. وحنايا راه غنطيبوها وغنشربوها قدامكم. الوصفة منين نكونوش مجربينها ما نعطيوهاش ليكم. هذاك الشيء اللي كاين دابا، هانتو. حنا غنطبخوه وغنشربوها قدامكم. وهذا غنخليوه ان شاء الله تنقدروا نشاركوه معاكم في هذا في العسل ان شاء الله. العسل. انا غسلته، ها هو انا غندير فيه الماء. هذه عشبه، شديها شديها امي زهره، شوفوها مزيان. كف مريم هذا، هذا كف مريم. البنيات اللي باغيين يولدوا والبنيات اللي مخربقه ليهم حق الشهر، حق الشهر غنولي نقولها العادة الشهرية ياك. انا تعلمت ليها العادة الشهرية، نقولها حق الشهر ونقول بوزلوم عندي ديري كتغدا كي التران عصايقه. واليوم هادي كدق تغسل، غسلوها مزيان وكرموها بحال دابا كاينه الحرارة، وطحنوها على يديكم وشطوها وديروها مع معلقه ديال العسل حتى تبغيو تنعسوا. الناس اللي ما فيهم السكر، الناس اللي ما فيهم السكر واللي فيهم السكر يطيبوها بحالي. انا غادا للبوطه. ها انتم حنا راه ما نمونطيو ما والو. ها هي ملي غطيبها امي زهره. امي زهره شتك غتشقلبي لينا كلشي. لا لا ها انتم ملي غادا طيب يخليوها تتغلى مزيان ولا شوية امي زهره؟ لا لا يخليوها تطبخ بحال اللي غيطيبوا اتاي، بحال غادي يطيبوا اتاي. ودابا بقاو معانا ياك. بقاو. راه جايبه لكم الصوينيه والكويسات، الصوينيه والمليويه، جيبه بارك عليا. ها انتم وبلاتي امي زهره غنقاد التليفون وغنبرك انا وياك، اللي شربتيها غنشربها معاك. خوتي وخواتاتي حنا رجعنا معكم انتم باش تعرفونا حنا راه ما كل كاس ما قنت. هذاك الشيء هذا ابيض. وهذا امي زهره راه ما خليتهاش طبخت مزيان. شوفوا راه كتولي حمراء، حيت دربنا عليها كتولي حمراء ملي كتطبخوها بحال التسكره. امي زهره دابا غنسولك واحد السؤال وغتجاوبيني، خليها تسول بعضياتها. واحد العيالات كانوا عزاز علينا بكري، دابا فاش فكرنا قولي لي شكون هما. انت وانا، انت وانا فكرنا في اختي مينا وحنا الله يرحمها. اختي مينا راه ميته الله يرحمها اليوم الخميس ودخلت الجمعة، ويرحم جميع المسلمين، جميع المسلمين. اختي مينا بنت بالحاج، وحنا زهره بنت مينا، وهذه زهره ونويعيمه جات هي هذه. شفنا السكة ديال بكري. وهاد العيالات حنا اختي مينا الله يرحمها كانوا محابين، فين ما مشاو عند الناس يباتوا، فين ما مشاو عند الناس يفرحوا بيهم، فين ما مشاو عند الناس مقبولين. خلاو لينا هاد الوصفة هادي وخلاو لينا هاد الدعاء. الحمد لله حتى حنا راك كتشوفونا كيفاش شتونا، كيفاش شتونا، كيفاش رحنا باقن، ما تبدلنا قدامكم، ما تغيرنا قدامكم. امي زهره غنسولك، سولي. انا قلت لهم في الفيديو ديال الفيديو وانت تتي ربي فوق منك، السيدة اللي جات عندك الصباح دايرة عملية على القلب، ملي درتي ليها البركة شنو قالت؟ قولي انت. هاد السيدة جات عندي، هاد المتبعة جات عندي هي وامها مسكينه، وقالت لي امي انت زهره جيت بغيتك ديري لي على البركة وما توعتينيش، راني دايرة عملية على القلب. ملي عرفت عدا بوزلوم كنتبع ليها كتقول لي امي زهره وعدتيني. شحال من عام وهي ما كتنوضش كينوضوها، كينوضوها. وملي جات عندي مسكينه درت ليها البركة وقلت ليها بنيتي نوضي على سلامتك، وهي تنوض بوحدها وهي طير لي على راسي. عنقتني قالت لما حليلي نط بوحدي، بقات فيا. والحمد لله هي امها هي درت ليها البركة، راه غتكون هي كبر مني. وكتقول لي امي زهره، وانا كنحمد الله ونشكره بوليداتي اللي كيقولوا لي امي زهره وكيجيو عندي ويطيحوا لي على يديا. السيدة اللي جات دي الزيت لمها، والسيدة جات من حدا القريعه، جات شافتنا في الفيديو قالت لينا بغيت عيد زيت، ويني راه امي ما كتنوضش. غنمشيو عندها ان شاء الله، ورحنا ان شاء الله غنديروا، حنا كنواعدوك من هذا الفيديو حنا غنديروا واحد الاجر ونديروا واحد الصدقة جارية، وغنمشيو حتى لعند ميمتها ونديو لها الوصفة اللي كنديروا في الماء، ونديو ليها الزيت ونماصي ليها، نديرو حنا البركة. والبركة راه ديال سيدي ربي، الله اللي خالقنا والله اللي خلقنا ورزقنا وخلق هاد الناس كل واحد من قنت. وبقيتو جاو عندي تتلاقينا وشنا بعضياتنا، الحمد لله على هاد اليوتيوب، حيت الله هو اللي مقسم لينا من نهار تزدنا من كراشين ماتنا غادا نتلاقاو في هاد الساعة هادي. بغيت نسولك ام زهره. الحمد لله. سولي. الناس يحطوا الصينية يديروا سريبيته، حنا جايبين الزيف ديال هذا هو حال امي زهره، قالت لي خليوني في حالي. تمشي بحالي. تمشي بحالي. هاد الميمه الحمد هادي لله. الميمه العزيزة الله يرحمها والله يواليها بالرحمة اليوم. امين يا ربي. كانت تمشي عند الناس بزاف، وكنت انا بنتها وكنقول لها امي اللي ما يجيش عندك ما تمشيش عنده، ولا كذبت عليكم راه الله شاهد عليا. كتقول لي انا خليوني على حالي تنمشي بحالي. فعلا. اللي بغيتو اللي ما يقلقنيش هو اللي ما يقولش ليا ما تمشيش عند هذاك. انا خليوني انا في حالي تنمشي في حالي. وبقات ميمتي اللي ما يجيش عندها تمشي عندو، واللي ما يجيش عندها تعطيه، واللي ما عطاهاش تعطيه. تمشات عند سيدي الله ربي. يرحمها هي وبا حنيني ونطلبوا وجميع من الله. المسلمين. حتى حنا نكونوا بحالها ان شاء الله، وحتى حنا راه حنا نتوما شفتونا في هذا القبول اللي عطانا سيدي ربي. الحمد لله. غنموتوا ونخليوها صدقه جارية. الحمد لله. كل من تشافى وصيفط لينا الدعاء وهضر معانا وفاجأ علينا، الله يجعل سيدي ربي فاجئ عليه. وكل من صيفط لينا شي فيديو ودعا معانا، الله يجعل دعواته يكونوا معانا. آمين. ودعواتنا حنا يكونوا معاهم. آمين. انا نقول كما صيفطوا لي الدعاء يا ربي تصيفط ليهم الدعاء من عندك. آمين. يا ربي تعطيهم حتى تغنيهم، يا ربي تشافيهم وتعافيهم، يا ربي كون من جا عندي ودق بابي وحل بابي. انا بغيت يحل علي بيبان الرزق. امين يا رب. انا بغيت يحل علي بيبان الرحمة. انا بغيت كون من شد التليفون وقال الو، انا بغيت ربي يحل علي بيبان الرحمة. انا آمين بغيت يا سيدي ربي، ربي آمين. يكتب سميتو في الجنة. امين. وهذه هي اللي كنطلب لوليداتي صحاب اليوتيوب وخلاها صحاب التيك توك، ووليداتي اللي تما والده من كرشي، ووليدات نعيمه اختي وايمان تا هي راه برعانه ومتاريانه. انا بغيت ربي يبرعها بواحد الزمان ساهل ماهل. امين يا رب. بغيتو عاد يجي واقف ويدق الباب. امين يا فين ما بغينا نمشيو للولجه تدينا، بغينا نمشيو لزموره تدينا. انا بغيت الحديد في داك الزبدة. امين. انا بغيتها فين ما خرجت كالنواره. امين يا انا سلام. بغيتها فين ما خرجت كالنواره. حيت هي اللي مسكينه كتمونطي لينا الفيديوهات. والحمد لله تصورنا وتمونطي لينا وتقرا لينا. بسم الله بسم الله. قلنا قد قد قلناها بجوج ما عاد شكون اللي جابتنا، لكن جبدونا بالخير ان شاء انا الله. راه كنشرب المسوس. شوفوا راه وبنتي ديري سكايكة. لا لا راه كتطبخ كتولي اكثر من هكا. حنا الله. خلاتها ام زهره عطيناكم الاشارة. دابا شرحي ليهم البنيات اللي باغين يولدوا ويقادوا العادة الشهرية. راها مرا هذه صغيرة راه بحال كبيرة. التذكرة، هذه راها كف مريم. والله لا حارة. لا يلا. والله اخوتي ما حارة، تقدروا تشربوها بلا سكر، وهي خاصها تشرب بلا سكر. اللي فيه السكر يطيبها بحال هكا، واللي ما عنده السكر بلاتي نجيبها لك باش يدقها توريني. ويشططها ويديرها مع العسل الحر. في الليل بعد يبغي ينعس، السيدة اللي تبغي تنعس تاخذ معايا ديال العسل ومعايا ديال هاد كف مريم، وراه تا هي عشبه بحال ديال تسكره، راه فيها الزريريعه وفيها كل شيء. هانتوما وليداتي، ها اللي بغى يديرها يغسلها، راه تغسل هي ما هازاش. بعدين لهنا باش تباني حيت التليفون قريب. ها انت هاي. هاي. حيت هي بعيدة، هي خاصها تقرب ها انتوما، هاي. العشبه خاصها تقرب. ها انت. لا بعدي شوي. ها انت خاصكم هادي تغسلوها وتكرموها وتدقوها وتشطوها وديروها في شي قريعه وتبداو من الصباح للصباح معيلقه ديال العسل. في الليل تبات سخونة. من الليل ليل معيلقه ديال العسل ومعيلقه ديال هادي. الناس اللي ما فيهم السكر واللي فيهم السكر يديروا لها بحال هكا. ها انتم حنا مطيبينها هاي، شفتوا البنيات هادي كتقاد. انا كنقولها حق الشهر، عاد تعلمت نقول العادة الشهرية. حنا الحاجة لا ما شربناهاش ما نشاركوهاش معاكم. هادشي اللي كاين اخوتي. هادي راه بحالها بحال التسكره. راه واحد السيدة في الصبليون هذيك غنصيفط ليها، نصيفطوا ليها هادي ونصيفطوا ليها التسكره. الحمد لله. والناس السيدة اللي من بلجيكا متتبعه ديالنا الله يعطيك الخير، السيدة اللي من فرنسا الله يعطيك الخير، والله يشافيك والله يعافيك والله يحل حزامك يا بنتي. امين. والسيدة مولات l'agence اللي كدير معانا مزيان، سيري تاتي الله يحفظك. حنا اللي بغى شي حاجة كنمشيو عند عطارنا، كنمشيو l'agence ديالنا وكنصيفطوا لحبابنا. نتوما امروا حنا ننفذوا هذاك الشيء. راه كنجاوبكم في الواتساب، كنجاوبكم في ملي كتعيطوا ليا، والكومونتيرات ديال التيك توك سمحوا لينا، اليوتيوب راه كتجاوبكم المصورة، وكل من قرا شي commentaire وجاوباتو يدعي ليها بالصحيحه وبالرزق. وحنا راه ما كنخبيو عليكم حتى حاجة خوتي. كما جات السيدة الصباح قالت لك يا سيدي يا ربي، وحده عيطت لي البارح كتبكي قالت لي يا ربي طول لي الله العمر ونجي ونبرك وسط منك انت امي زهره. قالت لي هذيك البركة وهذاك الحتيت اللي كتحتو اشتاقيت نبرك معاكم. والله خوتي انا ما كنقيدوا داكشي، ما نهضروا مع بعض. دابا ملي بغينا نصوروا قلت لك اش نقولوا، كنحطوا التليفون واللي كاينه خوتي كنشاركوها معاكم. وبنياتي وخواتاتي اللي باغين يقادوا العادة الشهرية وباغين يولدوا، ديروا التسكره وديروا كف مريم. ها هو سيروا عند العطار وقول لي عطينا كف مريم، قاد لكم الدورة الشهرية. واللي باغا تولد الله يحل حزامها. سمحوا لينا لغلطنا في حقكم، درنا شي حاجة، ولكن امي زهره كثروا لينا من اللايكات والكومونتيرات وال partage. علاش راه تعلمت نقول partage، مابقيتش نقول لكم partager. علاش كنطلبكم ديما كنقول لكم بارطاجيو لينا باش نتوما ديو رحمه الوالدين. الحمد لله حنا نديو شوية وانتوما شوية، ولمتنا نخليوها صدقه جارية. واش غنقولوا لهم انتم؟ لا خصنا نكملوا الكيسان. انا كملت كاسي بحالك انت ما كملتيش. العشبه لا ما شربناهاش ما نشاركوهاش معاكم اخوتي. الكويسات واللي شربتها الصحة والراحة والله يحل حزامكم. امين. واش غنقولوا لهم امي زهره؟ واليوم غنقولوا لهم الله يستركم، وراه قبل الجمعة. والله ينوركم. وانا بغيت لكم تستر اللي بلا ما يخسر. وليداتي اللي كيتسناوني تلوح الفيديو كيجيو عندي ويقولوا لي حنا كنتسناو. اللي قال لي كنتسنى الله يجعل ربي يتسناه قدام باب الجنة. امين يا رب. الحق يحل لي الباب ديال الجنة. آمين. واللي بغى هاد الدعاء يتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر. وبالسلامه عليكم.